سلام. حنا البنات فاش كنبغيو نصليو ديما كنتلفوا شنو نلبسو. جبت لكم الحل مع هاد العبايات اللي كيجيو زوين بزاف وفيهم بزاف ديال الالوان. ونبداو على بركة الله باول لون، هو الاسود، ملك الالوان اللي ما كاينش فينا اللي ما كيعجبوش. كيجي زوين بزاف و surtout الناس ديال العمرة كيحتاجوه بزاف. ولي جمال هذا اللون. بالنسبة للثوب ديال العباية كريب وفيها الحجاب ديال lycra اللي كيبقى ثابت. ندوزو على لهذا اللون ال rose اللي كيجي زوين بزاف وما كاينش شي بنيته ما كيعجبهاش، vraiment زوين وكيجي cute في اللبسه. وركزوا لي على الدونتيل في الكمام وفي القب، vraiment شي حاجة اللي زوينة بزاف. دابا الازرق اللي كينور الوجه. وبالنسبة للثوب ديال العباية راه بارد ما كيصهد ما حتى شي حاجة. وبالنسبة للعبايه راه كتجي طويلة بزاف. الناس اللي كيعجبهم l'orange حتى نتوما ما نسيناكم، جبنا لكم هاد العباية اللي كتجي ب l'orange وال dentelle اللي فيها بالباج. شوفوا معايا ما شاء الله كيفاش كيجي. هاد الالوان كاملين غتلقاوهم متوفرين عندنا. دابا غير قول لي اشنو كتسناي باش تاخدي عباية رمضان تفرحي بها راسك.